مركز الناس. يا الاحزاب. انا احمي يا احزاب. تعال شوف الاحزاب. لا لا، اسمعني شويه. لا، اسمعني شويه. هم الاحزاب من جاي؟ من السماء؟ اشوف اخوك واخوي وابنك وابني وقرايبي وقرايبك. اخواننا ولا يحزنون. لا لا، مين؟ وانت تعرف. لا، مين؟ قل لي فلان. لا لا، احكي لي. هسه انا راح، انا محافظ البصره. يا اخي اسمعني، انا محافظ البصره. انا قلت لكم اياه، اللي يخاف يحكي يتحمل، واللي عنده لسان ويحكي انا موجود وياه واقول لكم اياه. يمكن هو حكيته استاذ ماجد هم يقولها، اللي يخاف يحكي يقول فلان يبتزني، اذا هو شريكه، اذا هو مستفيد من ابتزازه.